سلام من دبي. كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رح نحكي لكم بهذا الفيديو الفرق بين الحياة بألمانيا ودبي. هذا الفيديو كتير مهم لكل الناس اللي حابة تنزل على دبي، سواء زيارة، سياحة او فيزا عمل، وكمان للناس اللي حابة تطلع من الامارات على اوروبا. مشان هيك قبل ما نبلش روحوا هلا اعملوا subscribe للقناة وحطوا like للفيديو اذا عجبكم. رح نحكي بهي المقارنة عن 4 نقاط رئيسية هن الجو، الحياة الاجتماعية، الاسعار، وفرص العمل. ألمانيا بلد اقتصادها قوي جدا، ما بتخاف على وضعك الاقتصادي فيها لأنه بصراحة ما حدا بيموت الجوع بألمانيا. صحيح كلامك، بس ما تنسى أنه الحياة الاجتماعية بألمانيا وبأوروبا بشكل عام هي شبه معدومة مقارنة مع الإمارات ودبي خصوصا. يعني ما حدا هنيك عنده وقت يطلع زيارات أو يتعرف على ناس جديدة، فالحياة الاجتماعية شبه معدومة. وهي صرنا هيك 1-0 لدبي. الأجارات بألمانيا رخيصة والدولة بتساعدك حتى تلاقي بيت وتعيش، وأنا برأيي هي نقطة بتنحسب بالمقارنة لألمانيا. وهيك منكون صرنا 1-1 متعادلين. دبي أجمل شتاء بالعالم، وهذا الشيء فعلا على أرض الواقع. إذا زرتوا دبي بالشتوية حتعرفوا عن شو عم بحكي. بس بالمقابل عندك الصيف بألمانيا معتدل جدا وما بتحس بشوب كتير. تمام، معناتها حنعطي نقطة لدبي بالجو ونقطة لألمانيا، يعني صرنا 2-2 تعادل. بألمانيا أنت ما بتخاف تخسر عملك أو ما تلاقي عمل، لأنه الدولة هي already بتدور لك على شغل حتى لو أنت كسلان وما بتحب تشتغل. بس ما تنسى يا نور إنه بألمانيا في ضرائب عالية، وبأوروبا بشكل عام هذا الشيء مو موجود بدبي. هذا الشيء بيتيح لك فرصة إنك أنت فعلا تطور من نفسك وحتى إنك تحقق ثروة بدبي. هيك بنكون فعلا تساوينا كمان بهي النقطة. هلا بالنسبة للأسعار بشكل عام وأجارات البيوت، معروف عن ألمانيا إنه هي بلد رخيص جدا وفيه أي حدا يعيش مرفه فيها، وأجارات البيوت مانا غالية أبدا. صح كلامك، بدبي الأجارات غالية، ولكن الشيء هذا بيعتمد على انت مكان سكنك. يعني مو شرط انك تسكن انت بال downtown او تكون ساكن بالمارينا مباشرة، هذا الشيء بيتعلق حسب منطقة سكنك. وكمان اسعار الاكل هاي بتحتسب نقطة لدبي، لأنه أسعار الأكل كتير أرخص من ألمانيا ومتوفرة بكل مكان، والأكل بشهي بدبي. هيك بنكون وصلنا لنتيجة إنه كل بلد إلها ميزاتها وسلبياتها، وما في بلد مثالي بالعالم، في سلبيات وفي إيجابيات دائما. أنت بتختار البلد اللي بيناسبك وبيناسب أسلوب حياتك. وهلا إذا حابين تتعرفوا أكثر على ال lifestyle الجديد تبعنا وحياتنا ومغامراتنا بدبي، اكتبوا لنا بالتعليقات ونحن رح نعمل فيديوهات لنجاوبكم على كل أسئلتكم. نحن التوأم السوري نور ونوار، اشتركوا بقناتنا Twinsy Power، وسلام.